سي فريمون كول انك تبدل لا كوب مره مي بون عطيني الراي ديالك انا كنتسناه. وي الا وركتي على هاد لا فيديو غادي تكون بطبيعه الحال مستعد انك تشرك لي موسكل ديالك بواحد الطريقه اللي هي خايبه بزاف. غادي نوريكم واحد الطريقه ديال التدريب غادي تخرج من لاصال الموسكل ديالك غادي يبقى يقول لك الو جيب لي لومبيلونس جيب لي لومبيلونس دابا غادي نمشي ندير عمليه جراحيه. بطبيعه الحال حيتاش الموسكل ديالك غادي يطيح في الارض ويبدا يبكي ويقول لك واك امي. هاد الطريقه ديال التدريب كيقلب على اي واحد حيتاش كتعطيك واحد لا فورس موسكولير واحد ليبرتروفي موسكولير واحد الضخامه عضليه واعره بزاف. ولكن الا ما كنتيش مستعد انك تسني على حياتك شوف هاد لا فيديو، ولكن ما تحاولش تجرب هادشي باش ما تقوليش انا اللي قلت لك دير هادشي. بطبيعه الحال باش نزيدوا الخطوره ديال هاد الحلقه هادي اولا هاد الفيديو هادي جايبين القواك حلال اللي هو اكسيتون ديما كاين معايا. شكرا ليك بزاف كتعاونيني بزاف في الحياه ديالي وكتعاونيني بزاف انني ما نتستريساش مع شي ناس. والله انا كنبغيك بزاف. الا قلنا الدروب سيت لا ما بين احسن الطرق ديال التدريب كاينه اف اس تي 7 كنا ناقشناها، كاينه السوبر سيت نقدروا نناقشوها في موضوع اخر اولا في حلقه اخرى، وكاينه الدروب سيت. دونك اشنا هي الدروب سيت؟ الدروب سيت هي واحد الطريقه ديال التدريب فعاله وافيكاس وقاصحه بزاف كيديروها الناس المحترفين اولا اللي افونسي شي شويه في لا ميسكولاسيون. نسطر على افونسي حيتاش انا دري 15 عام يلا حطيت رجليا في لا ميسكولاسيون وبندير دروب سيت شي حاجه كتخرج العقل. جامي شي واحد مبتدئ يلاه دوز عام وبي يدخل الدروب سيت الا ما كنتيش كتكونترولي الموفمون مزيان، ما كنتيش موالف التماره، الا ما كانوش لي موسكل ديالك موالفين هذاك التدريب القاصح لي شارج لي ريبيتيسيون اكسيتيرا نقدروا نجيبوا شي ديشيرور وشي اصابه. دونك عافاكم هاد الطريقه هادي ما يحاولش شي واحد اللي ما مكونتروليش الموفمون وما محترفش يديرها. دونك نشوفوا كيفاش كتمشي هاد الطريقه. نفترضوا انك كدير لا بار بلا تاع الصدر، دونك عندك 5 ديال لي سيري، دونك كضرب 4 ديال لي سيري عادي جدا. كضرب السيريه الاولى من 8 حتى 12 ريبيتيسيون مثلا. نفترضوا انك ضربتها بواحد الثقل معين. السيري الثانيه السيري الثالثه. دونك نفترضوا ان السيريه الاخرى عندك في البنش بريس ضربتي بها 100 وصلتي في 100 يعني 100 كيلو، كتهز 100 كضرب بها 6 ديال ريبيتيسيون، كتحيد 20 80 كضرب بها 8 كتحيد 20 60 كضرب بها 12 كتحيد 20 40 20 10 اكسيتيرا حتى كتوصل للفشل حتى وحده ما كتبقاش تهزها. دونك اللي خصنا نعرفوا واللي خصنا نركزوا عليه هو الموسكل فيه جوج ديال الانواع ديال لي فيبر او الالياف العضليه. غادي نسميوهم دي فيبر دو تيب 1 ودي فيبر دو تيب 2 باش نفهموا شويه لا سيتوياسيون كي دايره. دونك الالياف العضليه السريعه او لا غابيد دو تيب 2 هما اللي كيتقاسوا في التدريب العادي. كنجيو كنضربوا 8 ديال لي ريبيتيسيون حتى 12 او كالم، كنضربوا هكا بشويه ما كنديروا حتى مجهود، دغيا كيتشرقوا هاد الفيبر دغيا كيوصلوا سيتاو. ولكن الا زدنا واحد لا تكنيك دانتونسيفيكاسيون بحال دروب سيت اولا السوبر سيت كنزيدوا نتعمقوا في لي فيبر لونت، دوك لي فيبر اللي في البير، دوك لي فيبر اللي خصنا نحفروا باش نجبدوهم. وهاد لي فيبر هادو باش ما شرقناهم باش ما كتكون واحد لا فورس وواحد الانفجار عضلي عظيم. فاش كنشرقوا هاد لي فيبر هذا وفاش كنوصلوا باش نشرقوا هاد لي فيبر لونت اللي هما كيقاوموا لا طونسيون ديال لونطريمون وكيقاوموا لا فاتيغ، ماشي ساهل انك تشرقهم. الا جيتي بقيتي داك تفل على المسكل ديالك تعطيه 8 9 10 وكتمشي لا ماشين وكتقول لهم وي شوفوا راه كنضرب نو ما غاتشرقهمش وما غتكونش عندك واحد لا فورس واحد ليبرتروفي. دونك هادشي علاش كندخلوا هاد الطرق ديال التدريب اللي كتجلى في دروب سيت سوبر سيت باش يكون واحد الشراك عضلي مهم جدا. دونك دابا ملي فهمنا شنو هو الدروب سيت وفهمنا شنو هي الطريقه ديال التدريب غادي نعطيكم شي نصائح ونعطيكم السلبيات والايجابيات ديال هاد الطريقه هادي. دونك نبداو بالايجابيات. الايجابيات هي كتعطيك واحد لا فورس، دونك كتعطيك واحد القوه هائله في لونطريمون. دونك فاش كدير هاد الدروب سيت كتولي كيبان لك هذاك الواعر ديال لاصال بحال شي بنينه كتقول ليه اجي نضرب معاك 120 في الصدر بدروب سيت كيتخلع كيهز الساكو كيخرج في حالته. الايجابيه الثانيه هي كتولي قادر تهز اكثر ديال الثقل حيت شركتي بزاف ديال لي فيبر، مشيتي للدار دازت واحد العمليه ديال الاستشفاء العضلي، كليتي مزيان نعستي مزيان الجسم ديالك ريكوبيرا تبناو الياف عضليه جديده. دونك كتولي قابل للتحسن وقابل انك تزيد الضخامه العضليه ولا ماس مسكولار. بالنسبه للسلبيات دابا قلبت بزاف ولقيت واحد السلبيه وحده كما قلت لكم في الاول ديال لا فيديو اللي ما كيكونتروليش الدراري الموفمون، اللي ما كيكونتروليش لي شارج، اللي ما كيكونتروليش الطريقه ديال الاداء بعدا ديال الموفمون، اللي ماشي متمرس في المهنه، اللي الجسم ديالو فراجيل باقي ضعيف ما قادرش على لي شارج ما قادرش على لا طونسيون. يمشي عادي في الاول ياكل مزيان ينعس مزيان يتريني عادي يحاول يطلع شويه الثقل يحاول يزيد شويه لي ريبيتيسيون ولكن ما يديرش هاد لي زيكزيرسيس اولا الطرق ديال التدريب اللي قاصحين بزاف. حيت السلبيه الخطيره في هادشي هي تقدر تشد شي اصابه اولا شي ديشيرور مسكولار اللي غادي تخليك تبتعد على التدريب، وهادشي اللي ما بغيناش. كنمشيو لاصال باش نبنيو الجسم ديالنا ما نمشيوش باش نهرسوه في سبيل اننا نبانو اولا نتحدوا مع شي واحد. دونك غادي نساليو لا فيديو ديالنا بشي نصائح بعزيزيه واللي غادي نقول لك على انه خصك تكون سخون قبل ما دير هاد لا تكنيك. اي با وي الا ما كنتيش
يسخن درتي هاد لا تكنيك غادي تمشي للسبيطار وغتعاود تنوض وتمشي للسبيطار، وهادشي اللي ما بغيناش حنا. ما خصكش تجي زربان وما خصكش تجي وتقول بين ضيد دروب سيت وانا زربان وما عنديش وبنمشي نشوف الدريه. نو نو نو، كتاخذ الوقت ديالك الكافي في السخونيه، كتسخن لي زارتيكولاسيون ديالك، المفاصل ديالك بعدا لي موسكل ديالك، عاد كتدخل في المعقول. النصيحه الاخرى هي ما تعاودش هاد لا تكنيك جوج المرات في السيمانه، حيتاش غادي توصل لواحد الاوفر ترينين. واخا ما تنامنش انايا بهاد الاوفر ترينين، اوفر ترينين هو سور اونترينمون، يعني ما غاديش تستافد من هاد لي زونترينمون، بالعكس غادي تهدم العضلات ديالك ماشي غادي تنمو. حيتاش الا فرصتي على العضله مزيان وما كانتش متسارحه مزيان، ما كانتش واخده الاحتياجات الخاصه ديالها، راه كتهدمها ماشي كتزيدها. دونك ما ديرش هاد الطريقه هادي جوج المرات ديال في السيمانه، لا مره في جوج سيمانات او لا مره في 3 سيمانات او لا مره في الشهر، راه كافيه جدا باش تعطيك نتائج ايجابيه. الا كنتي بغيتي دير الطريقه هذه مثلا في السكوات او لا في البنش بريس او لا في شي حاجه اخرى، حاول دير دوك الباندات، دوك الباندات على الركبه، الباندات على البواني، الباندات على هنا، حيتاش كيكون واحد الجهد كثير بزاف، واحد الفعاليه ديال لونطريمون اللي غادي تخليك انك ما تحسش مزيان في البواني ديالك او لا في زارتيكولاسيون ديالك او لا المفاصل ديالك ياكلوها. دونك حاول ما امكن دير الباندا وتحمي راسك من اي اصابه تقدر تجي. واقيلا باقي واحد النصيحه اللي نسيت واللي هي غادي تكون الاخرى، هي اللي بغيتي دير دروب سيت، كل البطاطا بزاف والرز والشوفان، كون مكربي مزيان، ما تمشيش متفلي على راسك، ما تضربش شي بوينينه ولا شي شويه ديال الرز وتقول وي غنمشي نضرب دروب سيت. غتكون هكا، غادي تسالي هكا وغتقول لهم كثروا عليا لي زالتير، جيبوا لي البنان، ايه لا لا لا، صافي ما تسبونيش ما تسبونيش ما تسبونيش. من هادشي كامل خصك تكون واكل مزيان ومكاربي مزيان ومطلع شويه الكاربس ومطلع شويه الانرجي ومطلع شويه الكافيين ومطلع شويه الفيتامين ومطلع باش ما تسخفش وتحس بواحد العياء، حيتاش تكون لونطريمون قاصحه بزاف. دونك هادشي اللي كان الفيديو ديالنا، كنتمنى الفيديو عجبتكم، كنتمنى ان الطريقه هادي غادي تنفعكم مزيان، وكنتمنى ان الشرح ديالي ما كانش طويل وما كانش ممل وما كانش خبتي. وي كنسطر على خبتي حيتاش كنحاول ما نكونش خبتي، حيتاش الا كنت خبتي غادي تخرج وما تفرجش فيا وانا ما غنربحش الملايين. جيو عندي سناب شات، انستغرام، فيسبوك، ها هما. تابوناو في لاشين يوتيوب، وي بطبيعه الحال تابوناو، خليو لنا كومونتير، ديروا واحد اللايك، بارطاجيو مع صحابكم اللي بغا يعرفوا شنو هي الدروب سيت. من هنا نتمنى نشوفكم في فيديو جاي. السلام عليكم. هادي ما كايناش وما بيناش دابا، ولكن هادي كاينه، طلعوا في راسكم.